همزة زبر أم، با زبر با، أبا. دال ألف دو زبر دن، أبدا. وقف أبدا. همزة زبر أم، حا زبر حا، أحا. دال دو پیش دون، أحد. وقف أحد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ ان قرآن ٹیچر چینل پر آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہوں. تو آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کا لیسن نمبر 6 پڑھیں گے. تو آپ نے میرے ساتھ ساتھ اس لیسن کو ریوائز کرنا ہے. امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ لیسن اچھا سے آ جائے گا. تو سٹارٹ کر لیتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. همزة زبر أم، با زبر با، أبا. دال ألف دو زبر دن، أبدا. وقف أبدا. همزة زبر أم، حا زبر حا، أحا. دال دو پیش دون، أحد. وقف أحد. همزة زبر أم، خا زبر خا، أخا. ذال زبر ذا، أخذ. وقف أخذ. همزة زبر أم، ذال زير ذي، أذي. نون زبرنا، أذينا. وقف أذين. همزة زبر أم، ميم زبر ما، أما. را زبر را، أمر. وقف أمر. همزة زبر أم، نون ألف زبرنا، أنا. وقف أنا. با زبر با، خا زير خي، بخي. لام زبر لام، بخيل. وقف بخيل. با زبر با، را زبر را، برا. را زبر را، برارا. تادو زيرتين، برارة. وقف برارة. جيم زبر جام، عين زبر عام، جاع. لام زبر لام، جعل. وقف جعل. جيم زبر جام، ميم زبر ما، جمع. عين زبر عام، جمع. وقف جمع. حا زبر حا، سين زبر سام، حسا. دال زبر دام، حسد. وقف حسد. حا زبر عام، شين زبر شام، حشان. را زبر رام، حشران. وقف حشر. خا زبر خام، شين زير شي، خاشي. يا زبر يام، خاشية. وقف خاشي. خا زبر خام، لام زبر لام، خالا. قاف زبر قام، خالق. وقف خالق. خا پیش خو، لام زير لي، خولي. قاف زبر قام، خلق. وقف خلق. ذال زبر ذام، كاف زبر كام، ذكر. را زبر را، ذكرا. وقف ذكر. را زبر را، فا زبر فام، رافع. عين زبر عام، رافع. وقف رفع. را زبر غام، قاف زبر قام، راقة. با زبر با، راقابة.
تاء زير تين رقبة وقف رقابة سين بيسو را بشرو سورو رادو بشرون سرور وقف سرور سين زبر سام فا زبر فا سفا را زبر را سفارا تادو زيتين سفارة وقف سفارة صاد بصو حا بشعو سوحو فألف دو زبر فل صعوفل وقف صعوفا و زبر و سين زبر سا وسا طا ألف دو زبر طل وسطل وقف وسطا طا زبر طا با زبر با طابا قاف دو زير قيل طباقل وقف طبق طا زبر طا با زبر با طابا قف ألف دو زبر قل طبقل وقف طبقا طا بشطو وو يدو زبر ول طول وقف طوى عين زبر عام با زبر با عبا سين زبر سام عبسا وقف عبس عين زبر عام دال زبر دام عدا لام زبر لام عدلا وقف عدل عين زبر عام لام زبر لام على قاف دو زرقين علق وقف علق عين زبر عام ميم زبر مام عما دال دو زير دين عمد وقف عمد عين زرعي نون زبر نام عينا با ألف دو زبر بن عنبا وقف عنبا غين زبر غام با زبر با غابا را زبر را غبارا تدو بشتون غبارات وقف غبارا فا زبر فا عين زبر عام فاع لام زبر لام فعل وقف فعل قاف زبر قام تا زبر تا قاتا را زبر غا قاتارا تدو بشتون قاترات وقف قاتارا قابشقو تازيرتي قوتي لام زبر لام قوتيلا وقف قتل قاف زبر قام دال زبر دا قادا را زبر را قدر وقف قدر قابشقو را زري قوري همزة زبر أم قوري أم وقف قوري قاف زبر قام سين زبر سام قاسا ميم دو بشمل قاسم وقف قاسم كاف زبر كام با زبر بام كابا دال دو زير ديل كابدل وقف كابد كابشكو كابشتو كوتو بعدو بشبل كتبل وقف كتب كاب زبر كاب سين زبر سام كاسا با زبر با كسب وقف كسب كاب زبر كام فا زبر فام كفا را زبر را كفارا وقف كفر كابشكو فا بشبو كوفو هو ألف دو زبر ول كوفو ول وقف كوفوا تام بشلو با زبر با لوبا دل ألف دو زبر دل لوبا دل وقف لوبا دل لام بشلو ميم زبر ما لوما زا زبر زا
لمزة دال زير تل لمزة وقف لمزة لام زبر لا ها زبر غا لها بعد زير بال لهب وقف لهب ميم زبر ما سين زبر سا مسا دال زير تل مسدل وقف مسد نون زبرنا خا زير خي نخي را زبر را نخيرة تادو زبر تل نخيرة تل وقف نخيرة و زبر و جيم زبر جا وجا دال زبر دا وجدا وقف وجد و زبر و سين زبر سا وسا قاف زبر قا وساقا وقف وساق و زبر و قاف زبر قا وقا با زبر با وقاب وقف وقاب و زبر و لام زبر لام ولا دال زبر دا ولد وقف ولد و زبر و ها زبر غا وها با زبر با وغاب وقف وغاب ها پیشو ميم زبر ما هما زا زبر زا هما زا تادو زير تل هما زا تل وقف هما زا ها پیشو دل يدو زبر دل هدل وقف هدى अगर इस वीडियो में आपको कोई लफ्ज़ समझ नहीं आ जाए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं और ऑनलाइन कुरान करीम पढ़ने के हवाले से भी जो स्क्रीन पर नंबर आपको नज़र आ रहा है तो इस नंबर पर आप हमसे कांटेक्ट और व्हाट्सअप कर सकते हैं। जहाँ भी रहिए आबाद रहिए। अल्लाह हाफिज़। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।